هل مجال تحليل البيانات مناسب لأي حد؟ خلّيني أجاوب على السؤال ده بكل سهولة وبكل بساطة. أيوه، مجال تحليل البيانات مناسب لأي حد، خصوصًا إن مجال تحليل البيانات أنا باعتبره كمهارة أساسية محتاج من كل واحد فينا، سواء أنت شغال في الmarketing أو شغال في الsales أو حتى أنت محاسب أو حتى مدير محتاج تطلب من الteam اللي تحت منك تقارير معيّنة، أو حتى تبقى فاهم إزاي تاخد قرارات مبنية على الdata بتاعتك. الطلبة اللي محتاجة تدوّر على job title أو تدوّر على وظيفة معيّنة إن هي تشتغل فيها، فما فيش أحسن من مجال تحليل البيانات، خصوصًا إن هو مطلوب كتير جدًا سواء في مصر أو حتى في دول الخليج دلوقتي. حتى الموظفين الإداريين اللي بينطلب منهم تقارير يومية وأسبوعية وحتى شهرية وأحيانًا بتبقى على مدار السنة كلّها أو حتى نصف سنوي، ده هيسهّل عليك كتير جدًا الموضوع وهينظّم معاك الdata وهتبقى فاهم أنت بتشتغل على الdata دي بشكل عامل إزاي. دلوقتي في كورسات تفاعلية موجودة تقدر تشترك فيها من خلال الرقم اللي هيظهر قدّامك، وكمان في كورسات موجودة على Udemy مسجلة لو أنت حابب تشترك فيها أو حتى تاخد فكرة عنها. هاسيب لكم الروابط بتاعتها في وصف الفيديو.